إذا أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم في التمرين، في تصحيح التمرين رقم 1 صفحة 147. إذا من درس الإحصاء. إذا لدينا السؤال: يمثل الجدول التالي توزيع الحصيصات لميزة إحصائية قيمها هي 5 7 8 9 10. إذا من خلال الجدول عندنا قيم الميزة هما اللي عندنا 5 7 8 9 10. الحصيصات 6 15 31 نعم 26 22. السؤال الأول يقول: أعطي توزيعا تصاعديا للحصيصات المتراكمة. ما معنى تصاعديا؟ إذا أو ما يسمى بالتعريف اللي شفناه في الدرس: الحصيص المتراكم التصاعدي، يعني توزيعا تصاعديا للحصيصات المتراكمة. يعني في هذا الجدول عندنا قيم الميزة، عندنا الحصيصات، شنو غنزيدو واحد الخانة شنو سميناها في الدرس؟ الحصيص المتراكم التصاعدي. إذا خصنا نعرفوا الحصيص المتراكم التصاعدي شنو كيقول. إذا الحصيص المتراكم التصاعدي، إذا عندنا هنايا ملخص ديالنا. إذا الحصيص المتراكم التصاعدي لقيمة التصاعدي أو التزايدي لقيمة ميزة إحصائية، نعم هو ماذا؟ هو مجموع حصيصات القيم التي تصغر أو تساوي هذه القيمة. إذا من خلال هذا التصحيح اللي عندنا اللي هنا نعم قمت بإعداده، إذا لدينا هنايا قيم الميزة: الحصيص المتراكم نعم التصاعدي أو ما يسمى بالتزايدي. يعني عندما نسمع كلمة نعم أصغر أو تساوي أو أصغر، دائما نقصد بأن الحصيص المتراكم التصاعدي. ما معنى التصاعدي؟ التزايدي. ما معنى التزايدي؟ يعني كنزيدو، يعني كنبداو من الصغر كنبقاو حنا غاديين كنزيدو دائما. صافي مزيان. إذا نلتقي هنايا دائما قلنا الحصيصات اللي عندنا في خلال الجدول، حصيص عندنا 6. إذا الحصيص المتراكم التصاعدي الأول يساوي ماذا؟ الحصيص لقيمة الميزة الأولى. دائما الحصيص المتراكم التصاعدي دائما يساوي ماذا؟ الحصيص لقيمة الميزة التي تكون صغيرة، يعني 5 هنا. إذا 6 والحصيص المتراكم لقيمة الميزة 5. إذا كنبقى نضيف، إذا 6 كتساوي هي تساوي 6. إذا كنبقى نضيف، إذا 6 بما أنها تصاعدي خصنا نزيدو. إذا 6 غنزيدو ليها 15 عطيني شحال؟ 21، يعني تساوي 21. إذا 21 غنزيدو ليها ماذا؟ 31 عطيني شحال؟ 52. 52 غنزيدو ليها ماذا؟ 26 شحال عطيني؟ 78. إذا 78 غنزيدو ليها 22 عطيني 100. إذا 100 شنو هو؟ هو الحصيص الإجمالي. إذا الحصيص يعني آخر الحصيص المتراكم يساوي الحصيص الإجمالي. صافي. إذا آخر الحصيص المتراكم التصاعدي يساوي الحصيص الإجمالي. إذا هذا الحصيص الإجمالي هو هنا 100. صافي. إذا هذا السؤال ديالنا الأول كي قلنا يعني نعم أوجد نعم أعطي توزيعا نعم للحصيصة المتراكمة نعم التصاعدي. نعم وجاوبنا على السؤال ديالنا. نمر السؤال الثاني كي قلنا: ما هي عدد الوحدات الإحصائية التي لها قيمة إحصائية أصغر من 9؟ عندما نتكلم عن أصغر 9 يعني ماذا نقصد؟ نقصد بأن عند الحصيص المتراكم التصاعدي يعني أصغر من أو يساوي. إذا شحال هو تساوي 9. شحال هو 78. إذا من خلال الجدول هي 9 كنشوفوا العدد اللي كيقابلها في الحصيص المتراكم. شحال لقينا؟ 78. إذا كنقولوا بأن عدد نعم إذا عدد الوحدات الإحصائية التي لها قيمة إحصائية أصغر من 9 يعني أصغر من أو يساوي 9 هو 78. إذا هنايا فقط تذكير الحصيص المتراكم التصاعدي أو التزايدي لقيمة ميزة إحصائية هو مجموع حصيصات القيم التي تصغر أو تساوي هذه القيمة. صافي. إذا الحصيص المتراكم مشمول من الجدول هو هذا، هو 78. هو ماذا؟ يساوي هو مجموع، يعني مجموع جمعنا قلنا عملية الجمع. نعم القيم التي تصغر، يعني القيم التي تصغر اللي صغيرة بهذا الاتجاه هذا أو تساوي هذه القيمة. إذا قيمة الميزانة 9. إذا شكون اللي كيساويها هنا؟ كيساويها المقابل ديال الحصيص المتراكم ديالها هو 78. إذا هو 78. إذا هو عدد الوحدات. صافي. إذا أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم من جديد في درس الإحصاء. إذا سنقوم بتصحيح التمرين رقم 2 الصفحة دائما 147. التمرين يقول: يمثل الجدول التالي توزيعا للترددات لميزة إحصائية قيمها
هي 19 15 16 17. إذا من خلال لدينا الجدول كالتالي: قيم الميزان هذه قيم 19 15 16 17. الترددات 0.15 0.24 0.20 0.25 0.16. إذا السؤال الأول يقول: أعطي توزيعا تنازليا للترددات المتراكمة. إذا توزيعا تنازليا ليس تصاعديا وإنما تنازليا للترددات المتراكمة. إذا قلنا كما رأينا في الدرس سابقا، قلنا ترددات المتراكمة التصاعدي. إذا التصاعدي، ما معنى التصاعدي؟ قلنا مع التردد المتراكم التصاعدي ماذا قلنا؟ قلنا هو ماذا؟ هو يعني كنزيدو. أما هنايا تنازليا. أما التنازلي يعني خصنا نقصو، عملية عكسية. كنعرفوا أن مجموع التردد ماذا كم يساوي؟ يساوي ماذا؟ يساوي 1. نعم. ودائما التردد كيكون القيمة ديالو أصغر من 1. إذا محصور القيمة ديالو محصور بين 0 و1. إذا شنو كنشوفوا؟ 0.15 0.24 0.20 0.25 0.6. إذا دائما القيم، جميع القيم كنشوفها أصغر من 1. إذا جمعناهم كامل القيم يعطونا 1. إذا مجموع التردد كيصير 1. إذا هنايا كنعطيو باش نجاوبوا على هذا السؤال هذا كنزيدوا واحد الخانة هنايا كنكتبوا هنايا نعم الترددات المتراكمة التنازلي أو التردد المتراكم التنازلي. ما معنى التنازلي أو التناقصي؟ التنازلي يعني كننزلوا كنقصوا. إذا هنايا كنزيدوا واحد الخانة أو كنعمروا فيها نعم، ولكن ما كنعملوش زيادة. إذا كنشبروا داك يعني لأن قلنا مجموعة التردد كيسينا 1. إذا هذا العدد اللي يعطينا 1 كيجي كنحطوه هو اللي كيجينا قبل الميزة 9 صافي، باش كنبقى غادي كنقصو حتى كنلقاو هاد القيمة اللي التردد هنايا كنلقاوها هنايا. إذا نعود إلى نعم التصحيح الذي أعددته نعم. إذا التمرين رقم 2 عندنا. إذا نبداو هنا بتذكير التردد المتراكم التنازلي. إذا تصحيح التمرين رقم 2 صفحة 147. إذا تذكير. إذا التردد المتراكم التنازلي أو التناقصي نعم لقيمة ميزة إحصائية. ماذا هو؟ هو مجموع كذلك الترددات القيم التي تكبر أو تساوي. قلنا شفنا سابقا تصغر أو تساوي. دابا الآن تكبر أو تساوي يعني اللي هي كتكون كبيرة يعني نعم في هذه نعم تصغر أو تساوي هذه القيمة. إذا من خلال الجدول اللي قلنا سابقا إذا نحاول نجاوب على السؤال الأول. أعطي توزيعا نعم تنازلي الترددات المتراكمة من خلال الجدول هو هذا. إذا من هنايا نعم قلنا الجدول قيم الميزة نعم عندنا الترددات نعم التردد اللي عندنا اللي كاين في الجدول فقط زدنا واحد الخانة اللي سميناها الترددات المتراكمة التنازلية. قلنا مجموع التردد كيساوي 1. إذا 1 كنحطو هنايا هو اللي كنحطو الأول صافي. إذا أول خانة يعني أول تردد يعني أول تردد أو التردد نعم التردد المتراكم التصاعدي يساوي 1. يعني أول تردد تراكمي تنازلي كيساوي لنا 1 صافي. إذا أول تردد تراكمي نعم كيساوي لنا تنازلي كيساوي لنا 1 وآخر تردد تصاعدي كيساوي لنا 1 صافي. إذا مزيان. إذا هذا جميع الخصائص إن شاء الله نشوفوها في التصحيح. إذا قلنا كذلك هنايا نحطوا 1 هنا نقصوا لنا 0.25 شحال كيساوي؟ كيعطينا 0.85 صافي 0.85. إذا نفس الشيء هنايا شنو عندنا هنايا؟ إذا قلنا 0.85 ناقص 0.20 كتساوي 0.61. إذا دائما كنقصوا. إذا قلنا 1 نقصنا من 0.15 تساوي 0.85. 0.85 نقصنا منها 0.24 عطاتني 0.61. 0.61 غنقصو منها 0.20 عطيني نعم 0.41. 0.41 نقصو منها 0.25 عطيني 0.16. إذا شوف معايا إذا هنا 0.16 القيمة اللي كتكون عندي هنايا كنلقاها هي في الآخر دائما بالنسبة سواء عندنا إلا كان عندنا مثلا الحاصص المتراكم نعم التنازلي غنلقاو نفس القيمة اللي كتكون عندنا في الحاصص غنلقاوها كذلك هنايا في الحاصص المتراكم التنازلي. ونفس القيمة كذلك اللي عندنا مثلا في الترددات المتراكمة التنازلية هذه القيمة الأخرى اللي غنلقاوها تكون هي نفسها هنايا صافي. إذا نمروا إلى السؤال الثاني.
تردد الوحدات الإحصائية. ما هو عدد تردد الوحدات الإحصائية التي لها قيمة إحصائية أكبر من 10؟ إذا كنمشيو للجدول كنقلبوا على 10 في كاين عندنا، هي فين هي؟ قلنا هي كنشوف مقابل ديالها شنو كنلقاو؟ إذا كنلقاو 0.85. إذا تردد الوحدات الإحصائية التي لها قيمة إحصائية أكبر من 10 هي تساوي كم؟ 0.85. إذا تردد، رجعنا للجواب ديالنا، تردد الوحدات الإحصائية التي لها قيمة إحصائية أكبر من 10 هو يعني أن أكبر أو تساوي، دائما أكبر أو أكبر تساوي بحال بحال. إذا أو تساوي 10 هو 0.85. إذا هناك ملاحظة كما قلت سابقا، آخر تردد متراكم تصاعدي يساوي 1. يعني الأخر ديال اش كيكون عندنا تصاعد، يعني كنزيدو نزيدو كنحصلوا على 1 في النهاية. ولكن هنايا عندك أول تردد متراكم تنازلي يساوي 1، يعني به كنبدا كما عملنا بالجدول. هاو أول تردد متراكم تنازلي كيساوي لنا 1، وآخر تردد متراكم تصاعدي يساوي 1، يعني كنلقاو واحد كنلقاوه هنايا. كنقول تزايدي يعني كنشبروا هذه، كنضيفوا عليها القيمة هذه وكنضيفوا عليها القيمة وكنضيفوا عليها القيمة، كنلقاو هنا في الآخر 1. إذا كنتمنى نكون فهمتوا هذه الفقرة هذه. إذا نمر إلى فقرة أخرى إن شاء الله.